شلونكم يا الربع؟ طبعا استونا صعديت وهاي الدنيا جاي تمطر. صعدت الطين اكيد، لقيت الافراجة وهذيات كلهم ماي. خوش كلهن ماي مدمرات. رجعت اللايلون هذا عليهن هسه مؤقت، هسه هذا هيجي على ما نشوف. هذا الاحمر اليوم طار هيك شفتار وهيك راح ورجع لي. اذا يدقن ظهر يمكن ياخذني بيضة. هذا مجزعني. اريد اطببه ما يطب، يشرد يروح. ذاك القوق زين. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا الأرفل اللي يلا هذا بالدقيقة سويت لكم اياه، وان شاء الله العصر هم راح انزل لكم فيديو اخليكم تشبعون من عندها. زين. وقالوا بعد ماكو مطار. ها شوف الاجواء شلون. يلا في مال الله. بس اهم شي لا تنسوا الاشتراك بالقناة، والعصر هم راح انزل لكم فيديو.